الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. سبحان الله سبحان الله. اللهم زد فزد. بارك الله فيك. ربنا اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي الله سبحان الله. الله أكبر. ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. الله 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 سبحان الله. أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. الله إن في هذا لبلاغا لقوم وما أرسلناك إلا رحمة
وما أرسلناك إلا رحمة الله. سبحان الله، سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله، سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. أعطيناك سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم